سبحان الله العظيم، فاش كتصلي الفجر 40 يوم وما كتصليش ديك 40 يوم وكتصلي 39 يوم، كيصلي بلاصتك ملاك تيكمل لك 40 يوم. سبحان الله العظيم، فاش كتنعس موضي كينعس معاك ملاك تيسبح لك الليل كامل. كيف اعرف ربي يحبني ويحبك؟ سبحان الله العظيم، فاش كتواجه المعصية وكتفضل الوجه ديال الله، عرف بلي ان الله كيبغيك. راه فاش كيحضر الايمان في الوقت اللي كتعرض عليك المعصيه، سبحان الله العظيم، وكتهرب، هنا ربي سبحان الله العظيم كيصيفط لك ملاك تيحرسك. ربي كبير، ربي رحيم اكثر من الوالدين. راه القوة راه ماشي هي تجبد المسطره وتبقى كتحيح، راه القوة هي فاش كتكون ساد عليك البيت وكتواجه المعصيه. ربي سبحان الله العظيم كيبغيك بزاف. تقدر تخسر العلاقة ديالك مع اي واحد الا العلاقة ديالك مع الله. راه الدنيا ما فيهاش الراحه، ما تخليش الدنيا تلفك على الله. الله يرضي عليك. راه فاش كدير المعصية كتخسر العلاقة ديالك مع الله، وكيضعف لك الايمان، وكتولي كتجدد الوضوء ديالك، وكتولي كتجدد الخشوع ديالك. الله يرضي عليك، رجع عند الله. فوقاش ما صليتيش قول لي كتصلي، ولكن ما كديرش داكشي اللي كتبغي الصلاه، كدير داكشي اللي كيبغي الشيطان.